إلهنا عز جارك وجل فناؤك وتقدست أسماؤك، اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، سبحانك وبحمدك، اللهم عليك بالصهاينة المعتدين، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلقهم